سلام سلام حبوباتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير ان شاء الله. دونك جيتكم بهذا الفيديو حبيباتي على الدراوي تجهيزي اللي عندي. على بالي طولت عليكم شويه، سي فري كنت مريضه شويه، لا غالب ما قدرتش وجيتكم. دونك هذا لو فيديو ان شاء الله ما نغيبش، والله غايبه بكم نتوما تاني حبيباتي. دونك اللي دخلت جديده دير لي ابوني، اذا عجبتك القناه بيان سور حبيباتي. دونك نبداو في الفيديو. حبيباتي عندي هذا الدرا، حبيباتي عندي هذه الدرا اللي كنت سامحولي اللي بديت بها، هي الاولى كانت عندي، هي الاولى شريتها. هي جايه بزاف شابه، لا كولير تاني تاعها بزاف شابه. دونك هذه المخده تاعها جايه واسعه هكا، هذه هي وجايه فيها هذه باش تدخل المخده بيان سور. دونك فيها هذه حبيباتي، فيها 4 مخايط وفيها لو درا تاعها وفيها لو اوس. هذه هي، ان شاء الله تعجبكم. انا تاني جديده معاكم حبيباتي، دعموني دعموا بلاتكم. اي هذه هي حبيباتي. دونك هاكا بانت لا كولير تاعها بيان. هذه هي. نفوتو لا دوزيام اللي كانت عندي. دونك هذه هي لا دوزيام تاعي حبيباتي، هي جايه روج بالنوار، ثاني جايه بزاف شابه هذه هي جايه شابه. دوك نهلها لكم تشوفوا المخده تاعها دقيقه الضوء شويه راه فونسي، ما عرفتش لا كولير تاعها دوك تبان. ايوا هذه هي، وجايه فيها ستيل، شوفوا ستيل تاع خياطتها تاني بزاف شابه، ما جايش كيما الخايط نورمال تاعي، جايه شابه وفيها لو اوس نوار بيان سور، وفيها 4 مخايط لو درا. هذه هي. اكدوا لي على التوسي اللي كي تبغي تشري شوفي التوسي مليح، ولا سيرتو الا كنتي بغيتي تشري على حامل شوفي التوسي، ولا خياطه باينه تبغي تشري انت الكتان، ولا هي تشري لك هذيك حاجتك حبيبتي. انا جو بريفير تخيطوا عند الخياطه خير، باسكو الحوايج قادر ما تلقوش كلشي كومبلي كيما راكو دايرين. هذه هي. وعندي هذه الخواتيم، هذه تاني بزاف تعجبني، هذه لا كولير تاعها مازال ما عرفتيها لحد الان، مازال ما عرفتيهاش. اما حبيبتي هذه تاني شابه، وتشوفوا ستيل تاع الخياطه عجبتني، باسكو انا راني شايفه شحال من موديل عندي ما جايينش كيف جايه مبدلين. هذه هي. شوفوا المخده شحال واسعه، والتيسي ما نحكي لكمش باين بلي شباب، انا ما زعما مازال ما غسلتهمش وكاع راني عاد داستهم، بصح تيسي باين كي تلمسي تحسي حاجه شابه. هاي لا كولير تاعها بانت باسكو كنت دايره الفلاش. هذه هي. انا نبغي غير القليلي اللي يتفرجوني، ما نبغي زعما هكا. المهم هذه هي، وفيها الدرا تاعها، فيها لو اوس بيان سور، فيها 4 مخايط، هذه باينه. انا بغيتكم حبيباتي تدعموني، حاجه الاولى. وحاجه الزوجه، ما نبغيش كي تشوفي زعما كيما هكا انا ماذا بيا ديروا كيفي وهكا، راني نوريكم هكا باش كاع رايس يدو فكره وكاع، فهمتوني حبيباتي. وعندي تاني هذا الموديل، هذا تاني بزاف شباب، هذا كان عندنا في الدار، هذا ما شريتهاش، هذا خويا. هذا الاوس تاع هذا هو جاي في الكغي، وجاي فيه تاني درا، تاني درا تاعو في 4 مخايط بيان سور، زوج اوني وزوج هكا. شوفوا الموديل تاعه بزاف شباب. هذه هي، هذا هو. هذا ما فيهش السلسله مخده، ما فيهاش تدخل هكاك. هذا هو حبيباتي. وكما قلت لكم غادي نعطيكم نصيحه في وجه الله، كي تشوفي حاجه تعجبك شري، بصح عرفي كي تشري، فهمتوا؟ ما تلقمشي تصيفي على روحك، لا ما عندكش تشري ديك الحاجه، لا شري على حسب انت على واش تقدري، فهمتوا؟ وهذا عندي هذا ماما خيطت عليه حبيبتي، عجبني، انا رحت معاها خيرت الموديل تاع الكتان وخيطت لي، درت لي الاوس بلون ودرت لي لو طرا تاعها في الغوز، وجو مخيطين في البلون، وجو مخيط 4 تلفت لي. 4 مخيط، زوج في البلون زوج هكا في الغوز. هذه هي حبيبتي، جاي هكا فيهم لي بوطو، هادو راكو شايفينهم خرجت فيها، راه كاع مكرش باسكو انا اللي طبقتها، راكو عارفين الدسو كاع. هذه هي، هذا هو الدسو كاع. سمعتوني شيريت حبيباتي، كيما قلت لكم اللي ما عندهاش باسكو اني شايفه بزاف شيرات تقولك ما عندهاش تقعد تسيف على دارهم وكاع، لا غالب اختي ديري سيتو دا الوقت، ديري اختي على واش تقدري، فهمتي؟ كل
واش تقدر ديري ضراو 3 4 بزاف عليك، ماشي تقعدي ديري 20 من بعد تكون فاهمين. ديروا على واش تقدروا حبيباتي، كل وحده واش تبغي، كل وحده واللوغو تاعها. انا كي راني نوريكم كيما ماشي نقولكم دو كيفي، لا راني غير نوريكم باش اي عروسه ولا راها تجهز ولا ما عندهاش مسكينه تشوف وتسمع هضرتني ان شاء الله. وان شاء الله كلشي يفوت لكم الشباب، وان شاء الله اللي ما عاد راها سيليباتير ان شاء الله تولي مخطوبه، وليها مخطوبه ان شاء الله ربي يكمل لك حبيباتي. دونك هذا هو لا فيديو، ما تنساوش ديروا لي جيم واشتراك. باي حبيباتي، سلام.